بسم الله الرحمن الرحيم. محاضرتنا بعنوان Skeletal Muscle Relaxants. راح نتناول بهاي المحاضرة الأدوية اللي تساعد على ترخي العضلات الهيكلية اللي نستفاد من عندها في عدة حالات. بالبداية طبعا تنقسم السكليتال ماسل ريلاكسنت نقسمها إلى نوعين نسميها النيوروماسكولار بلوكرز، يعني الأدوية اللي تشتغل at the neuromuscular junction by inhibiting acetylcholine receptor أو nicotinic receptors. النوع الثاني نسميها السبازموليتكس، المرخيات العضلية، وهي تنقسم طبعا إلى نوعين: كرونيك، الأدوية اللي نستخدمها بالكرونيك يوز، والأدوية اللي نستخدمها بالأكيوت يوز. كرونيك يوز يعني بالكرونيك ديزيزز مثل مالتيبل سكلروسيس، مثل ستروك. الأكيوت يعني بالإنجري، بالتروما أو بالمصل. طبعا الكرونيك يوز نقسمها اللي تشتغل على CNS أكشن مثل الباكلوفين دايازيبام والتيزانيدين، واللي تشتغل على المصل دايركتلي أو المصل أدنى دانترولين. اللي تشتغل اللي نستعملها بالأكيوت مصل تروما مثل السايكلوبنزابين. النيوروماسكولار بلوكرز اللي راح نتناولها بالبداية تنقسم إلى قسمين: النون ديبولارايزنج اللي تسوي نون ديبولاريزيشن، والديبولارايزنج ايجنت. طبعا ديبولارايزنج عندنا فقط دراج واحد هو سكسينيلكولين. النون ديبولارايزنج عندنا مجموعة كثيرة من الأدوية تتراوح ما بين اللونج اكتنج مثل التوبوكرارين والشورت اكتنج مثل الميفوكوريوم. نبدي بالنيوروماسكولار بلوكر drugs as a classification and prototypes. طبعا قلنا انه تسوي لنا muscle contraction produced by nicotinic cholinergic transmission process. هذا muscle contraction هي تشتغل by blocking the transmission at the end plate at the neuromuscular junction. هذه تفيدنا clinically. ليش تفيدنا؟ by producing muscle relaxation which is required for the surgical procedures. نحتاج نسوي muscle relaxation أيضا بالendotracheal intubation وبال assisted ventilation. الكلاسيفيكيشن اوف neuromuscular blockers هي كلها عبارة عن quaternary amines، يعني depolarized يعني water soluble structurally related to acetylcholine. كلها تكون structurally related والstructure مالتها derived from acetylcholine. كلها تشتغل antagonist، يعني لذلك يسموها non depolarizing type. البروتوتايب مالته هو التوبوكرارين، هذا طبعا مشتق من نبتة تسمى الكرار. كانوا يستخدموها نسميهم اللي ساكنين أمريكا شو يسمونهم الهنود الحمر. الهنود الحمر اللي سكان أمريكا الأصليين كانوا يستخدموها، يحطوها براس السهم، يسموها بويزن أرو أو الأرو بويزن. يصيدون بها الطرائد، يعني يصيدون بها، يخدرون بها الطريدة، يحطوها براس السهم ويصيدون بها الطريدة، تسوي مصل ريلاكسيشن، يتخدر الطريدة ويصيد. هذه النون ديبولارايزنج. ديبولارايزنج عندنا one neuromuscular blocker used clinically succinylcholine يشتغل agonist، نسميه depolarizing type لأنه يسوي لنا شنو agonistic activity of the nicotinic end plate receptor. نبدي بالنون ديبولارايزنج نيوروماسكولار بلوكرز از فارماكوكاينيتيك. كلها طبعا جيفن بارنترال لانه كنا ما يصير بها ابسوربشن، كلها تكون بولر. do not cross blood brain barrier، لذلك تأثيرها شنو؟ كلها شنو؟ برفرال على السكليتال ماسل. The drugs that are metabolized مثل الميفاكورين by plasma cholinesterase تكون eliminated in bile مثل rocuronium have shorter duration of action، يعني few minutes 10 to 20 minutes than those eliminated by the kidney مثل pancuronium, pipuronium والtubocurarine اللي يوصل duration of action مالته حوالي ساعة. in addition اكو عندنا يصير بيها hepatic metabolism مثل الاتراكوريوم، وهذا الاتراكوريوم يصير بيه spontaneous يسمونه Hoffman reaction.
Hoffman breakdown reaction Hoffman أو rapid spontaneous breakdown to form a metabolite active metabolite called laudanocin. هذا اللودانوسين active metabolite يسوي لنا side effect ممكن يسوي لي شنو seizure. ذلك ستوقف استخدامها هذه باليونايتد ستيتس. عندنا سيز اتراكوريوم اللي هو ستيريو ايزومر ستيريو ايزومر علما للاتراكوريوم هذا ما يسوي لي ما يصير بهذا الهوفمان رياكشن ما يتحول الى اللودانوسين او يتحول بكميه قليله جدا تكون غير مؤثره فما يسوي لي سيجر وهو الموست كومنلي يوزد muscle relaxant بالكلينيكال براكتس من هو السيز اتراكوريوم. As a mechanism of action قلنا non-depolarizing drugs prevent the action as a competitive antagonist علما على للأستايلكولين على nicotinic receptor at the neuromuscular junction. Compete with acetylcholine at the receptor and their effect is reversed can be reversed by cholinesterase inhibitor مثل neostigmine or pyridostigmine. Some drugs in these groups may also act directly to close the ion channel operated by acetylcholine. And the rocuronium هو ال most rapid onset time or the most rapid onset time within 1 to 2 minutes. هذا الفيجر يوضح لي الميكانيزم اوف اكشن اوف depolarizing and non-depolarizing. هنا طبعا في الحالة الطبيعية تكون closed normal النيكوتين طبعا النيكوتينيك ريسبتور يجي الاجونست اللي هو الاستايلكولين يفتحها يدخل عندي الصوديوم يصير عندي depolarization ومسل كونتراكشن. النون ديبولارايزنج بلوكر مثل توبوكرارين وجماعتها تيجي تسوي لي بلوك لهاي الريسبتور سدها فما راح يدخل صوديوم فتصير كولد نون ديبولارايزنج بلوكينج فيصير عندنا مسل ريلاكسيشن. الديبولارايزنج اللي قلنا عليه السكسينيلكولين اللي يفتحها وصح يفتحها لكن continuous depolarization هنا المسل cannot stay on continuous contraction. هذا ال continuous contraction will produce fasciculation and paralysis and then شنو relaxation. فلذلك تسوي لي بالبداية تسوي لي شنو؟ تسوي لي contraction. ال continuous contraction will produce fasciculation and paralysis of the muscle and relaxation. Succinylcholine depolarizing هو composed of two acetylcholine molecules linked end to end. Succinylcholine طبعا metabolized by cholinesterase called butyrylcholinesterase أو called نسميه pseudocholinesterase موجود بالليفر وبالبلازما. The duration of action مالته only few minutes about 5 minutes is given as a single. لذلك دائما ننطيه بالsurgical procedure ننطيه as continuous infusion. Mechanism of action act like nicotinic agonist يشتغل مثل nicotinic agonist مثل الاستايلكولين so the depolarization of the neuromuscular endoplate. The initial depolarization is often accompanied by twitching fasciculation which can be prevented by a pre-treatment with a small dose of non-depolarizing. ننطي وياه ممكن non-depolarizing blocker حتى يقل عندنا هذا التويتشنج والفاسيكوليشن اللي يصير بالبداية. طبعا because the tension cannot be maintained قلنا بالskeletal muscle without periodic repolarization and depolarization. The continuous depolarization will produce يؤدي إلى شنو؟ يؤدي إلى muscle relaxation and paralysis when given قلنا by continuous infusion. The effect of succinylcholine changes from continuous depolarization نسميه phase 1 بالبداية قلنا يسوي لي contraction to gradual repolarization with resistance to depolarization نسميه phase 2 اللي يصير فيه من خلال شنو؟ المسل relaxation اللي نسميه curare-like block. The action of non-depolarizing blockers is readily reversed. Can be reversed by non-depolarizing blockers. Can be reversed by increasing the concentration. قلنا الcompetitive تشغل competitive antagonist فكان be الأكشن مالتها reversed by increasing the concentration of the agonist اللي هو الاستايلكولين. شلون نزيد الاستايلكولين؟ مو ننطي استايلكولين وانما ننطي cholinesterase inhibitor مثل النيوستيجمين اللي راح يزيد لي الافيلابيلتي اوف ذا استايلكولين at the neuromuscular junction. على العكس الباراليسيس produced by depolarizing blocker السكسينيلكولين هنا is increased الباراليسيس by cholinesterase inhibitor during phase 1. ليش؟ لأنه هذا يشتغل
as agonist في البداية. فإذا أعطينا cholinesterase inhibitor بالبداية الباراليسيس هنا can be increased. During phase 2 من يدخل بالphase 2 اللي هو الباراليسيس، يعني من يصير عندنا الباراليسيس the block produced by succinylcholine is usually reversed, can be reversed by cholinesterase inhibitor. يعني cholinesterase inhibitor can reverse the action of succinylcholine at phase 2 فقط، وليس بالعكس يزيد الافكت مالته خلال الفيز 1. نجي على التوكسيسيتي اوف ذا نيوروماسكولار بلوكرز. كلها تسوي لي سواء كانت النون ديبولارايزنج او الديبولارايزنج، كلها تسوي لي ريسبيراتوري باراليسيس اذا ماكو عندنا ميكانيكال فنتيليشن. ممكن يسوي لنا اختناق للمريض، البيشنت والاسفكسييتد. كلها تسوي لي autonomic effect on histamine release. الاوتونوميك ganglia can be stimulated by succinylcholine بينما weakly blocked by tubocurarine. Tubocurarine والmivacurium are the most likely of these agents that cause histamine release بينما slight extent by acetylcholine and succinylcholine. هذا specific adverse effect للdepolarizing neuromuscular blocker اللي هو succinylcholine يسبب لي muscle pain common post operative. لما المرضى اللي يقعدون يقول لك مثل مضعضع جسمي كله يوجعه، هذا due to muscle damage يسوي لنا muscle pain. أيضا ما produce hyperkalemia especially in patient with burn and spinal cord injury، لذلك نكون حذرين بعمليات اللي تكون من هذا النوع spinal cord injury أو المرضى الحروق، لأنه يصير عندهم شنو إذا أعطيناهم succinylcholine يصير عندهم hyperkalemia، لازم تكون الجرعة شوية محددة. أيضا يسوي لي increase بالintragastric pressure. This is caused by fasciculation أو muscle contraction. ممكن يسوي لي aspiration of the gastric contents. عندنا بعض الدرج interaction اللي يصير ويا النيوروماسكولار بلوكرز. a rare interaction of succinylcholine خصوصا، وممكن ويا التوبوكرارين with inhaled anesthetics خصوصا الايزوفلورين. هناكم إذا أعطيناهم سوية ممكن يصير عندنا malignant hyperthermia. هذه كانت حالة مرضية، المريض يصير تصعد درجة حرارته ممكن توصل ل 39 و 40، يصير عندنا muscle twitching muscle contraction، هناك تريزمس حتى الجو muscle of the jaw تتقلص وحرارته ترتفع ومسل كونتراكشن. طبعا هنا لازم ينزلون درجة الحرارة بسرعة، يستخدمون الثلج إذا صارت، طبعا ما يعرفوها إلا تصير يعني حالة يعني وراثية تصير عند بعض المرضى، يعني حالة نادرة جدا rare very rare. وأيضا يعطون muscle relaxant اللي هو الدانترولين injection حتى يقلل لنا المسل تويتشنج. ايضا الامينوجلايكوسايد انتيبايوتيك والانتي اريثميك كلاس 1A اللي تشتغل الصوديوم channel blockers ايضا may potentiate and prolong the relaxant action of the neuromuscular blockers. هذا سؤال نسأل succinylcholine decide whether each stem is true or false. Succinylcholine has short duration of action few minutes. طبعا هذه صحيحة. كان بلوك اوتونوميك جنجليا، هذه خطأ يعني يسوي لنا ستيميوليشن. may cause hyperkalemia، هذه صحيحة. الكونتينوس دوزنج cannot reversed by cholinesterase. لا، الكونتينوس يعني من يدخل بالفيز 2 can be reversed by cholinesterase، إذن هذه خطأ. أيضا كان cause slight histamine release، هذه صحيحة. هذا الحل مالته. نيجي على الكلينيك، نيجي على الفقرة الثانية من السبازموليتكس أو skeletal muscle relaxants اللي سميناها السبازموليتكس drugs. الكلينيكال يوزز certain chronic diseases نستخدمها، إن قسمناها نوعين اللي نستخدمها بالchronic diseases مثل multiple sclerosis، السيربرال بالسي، الستروك، اللي هذه حالات مرضية تكون associated with skeletal muscle contraction painful spasm. النوع الثاني اللي نستخدمه بالacute injury أو inflammation of muscle lead to spasm and pain. نستخدم هاي الأدوية هنا ما راح تسوي لي paralysis و complete loss of tone muscle tone،
إنما تقلل لي decrease المسل tone without affecting. بدنا نحكي على النوع الثاني اللي نستخدمه بالacute injury. تقلل لي المسل tone without affecting muscle strength to improve mobility and reduce pain. Drugs used for chronic spasm as a classification طبعا they act قلنا on the CNS فقط حالة واحدة اللي تشتغل على السكليتال ماسل سيل اللي هو الدانترولين. عندنا من الأمثلة على هاي الأدوية اللي نستخدمها بالكرونيك سبازم دايازيبام اللي هو بنزودازيبام، باكلوفين وجاما-امينوبيوتيريك أسيد بي agonist، والتيزانيدين اللي هو الكونجنر أو الكلونيدين، والدانترولين هو هذا الوحيد اللي ما يشتغل على السي ان اس وإنما يشتغل directly on the sarcoplasmic reticulum of the skeletal muscle by inhibiting certain receptor called ryanodine 1 receptor. Block the release of calcium from sarcoplasmic reticulum فيسوي لنا muscle relaxation. These agent طبعا موجودة parenteral وممكن ننطيها أيضا by oral route. هذا الفيجر يوضح لي mechanism of action of drugs used for chronic muscle contraction. عندنا التيزان هذا هنا ماخذين احنا النيورون هذا البريساينابتيك نيورون كورتيكوسباينال باثوي، وهذا الانهبيتوري هذا الاكسايتاتوري طبعا، وهذا الانهبيتوري انتر نيورون، وهذا الموتور نيورون اللي يغذي المصل. هنا بالكورتيكوسباينال باثوي عندنا شنو؟ عندنا الفا ريسبتورز وعندنا جابا بي ريسبتورز، وعندنا هنا الجلوتاميك اسيد او الجلوتاميت اللي هو الاكسايتاتوري نيورو ترانسميتر that acting on AMPA receptor. وايضا هنا بالانهبيتوري عندنا جابا receptors او جابا neurotransmitters which affecting on the motor neuron على الجابا بي والجابا اي. طبعا التيزانيدين هنا يشتغل as agonist على الالفا 2 receptors الموجوده بالكورتيكوسباينال نيورون which has يحفزها هذه الالفا 2 عندها inhibitory action على الجلوتاميك اسيد. الجلوتاميك اسيد هو excitatory يحفز الاي ام بي هذه يسوي لنا action potential ويسوي لنا muscle contraction. هنا معناتها راح يسوي inhibition للجلوتاميت اللي يسوي لي contraction فيصير عندي relaxation. الباكلوفين طبعا يشتغل as agonist على الجابا بي ريسبتور اللي موجوده pre and post synaptically جابا بي، والجابا بي هنا عندها نفس الافكت انهبيتوري على الجلوتاميت اللي يحفز المسل كونتراكشن، ونفس الشيء هنا عندها انهبيتوري على الاكشن بوتنشال. ايضا عندنا البنزودايازيبين facilitate the inhibitory action of GABA A receptor، وايضا عندنا انهبيتوري على الاكشن بوتنشال فيسوي لي المسل ريلاكسيشن. عندنا فقط الدانترولين يشتغل مباشره على الساركوبلازميك ريتيكولم اللي موجود بالمصل سكليتال مصل، فيسوي انهبيشن للريسبتور مال اللي يسوي مسؤول عن الريليز اوف كالسيوم، يمنع خروج الكالسيوم من الساركوبلازميك ريتيكولم. سميناها هاي ريسبتور ريانودين 1 ريسبتور. هنا راح نشرح الميكانيزم اللي شرحناه على الفيجر، ان الباكلوفين act on GABA B agonist at both pre-synaptic and post-synaptic receptor causing membrane hyperpolarization. الديازيبام facilitate قلنا الجابا A mediated inhibition via its interaction with GABA A receptor. تيزانيدين ايضا قد significant alpha 2 agonist activity which reinforce pre-synaptic inhibition in the spinal. الدانترولين قلنا act in the skeletal muscle, reduce the release of the calcium from sarcoplasmic reticulum by interacting with ryanodine receptor 1 channel اللي هي مسؤولة عن release of calcium، فبالتالي ما راح يصير عندي release فيصير عندي muscle relaxation. طبعا الكاردياك والسموث muscle are minimally depressed by this drug. Dantrolene is also effective in the treatment of malignant hyperthermia, which is a disorder characterized by massive calcium release from sarcoplasmic reticulum of skeletal muscle. In this emergency condition, dantrolene given intravenously to block the calcium release.
التوكسيك افكت مال الادويه السبازموليتيك اللي نستخدمها فور كرونيك يوز هي اكثر شيء سيديشن، طبعا يسبب لنا الديازيبام which is significant but it is milder، اقل من السيديشن اللي تسويه other sedative hypnotic at doses that induce equivalent muscle relaxation. يعني بنفس الجرعه اللي يسوي لي اياها muscle relaxation هي اقل يسوي لي sedation من الجرعه اللي يسوي لي بيها شنو sedation as a sedative hypnotic. الباكلوفين causes ايضا less sedation، هم يسوي sedation لكن اقل من الديازيبام، لكن مشكلته يصير عندنا tolerance with the chronic use، يعني يحتاج انه نزيد الجرعه بمرور الوقت. withdrawal should be accomplished slowly، يعني لازم نقلل الجرعه شويه شويه من نريد نقطع العلاج. التيزانيدين قلنا يسوي لنا هو الفا 2 اجونست، فيسوي لي اعراض نفسها مال الكلونيدين استيميا اللي هو وهن بالعضلات، يعني drowsiness, dry mouth and hypotension. الدانترولين يسوي لنا significant muscle weakness but less sedative than other drugs. الدراجز اللي قلنا نستخدمها في علاج acute muscle spasm due to inflammation or traumatic muscle contraction. امثله عليه مثل سايكلوبنزابرين، الميثوكاربامول، الكاريسوبرودول، كلورفينيسين، كلورزوكسازون، اورفينادرين هذا موجود بالنورجيسيك اذا سمعان بيه اللي هو اسمه نورجيسيك. الكلورزوكسازون هذا موجود بكبسول مستخدمه للتشنجات العضليه اسمه ريلاكسون كبسول. كاريسوبرودول ايضا موجود، طبعا كلها تنخبط ويضبطوا وياها، ينحط وياها بنفس الحبايه باراسيتامول كمسكن انالجيسيك. كلها قلنا نستخدمها للتريتمنت اوف acute spasm resulting from muscle injury. Most of these drugs are sedative. ليش؟ لانه تشتغل بالسي ان اس in the brainstem. السايكلوبنزابرين هو اكثر واحد interfere with the polysynaptic، كلها طبعا هي interfere with the polysynaptic reflexes that maintain skeletal muscle tone. قلنا هاي الادويه تقلل لنا المسل تون but does not affect المسل strength، يعني ما يسوي لي paralysis، فقط to improve mobility and reduce pain. Cyclobenzaprine may cause confusion, visual hallucination in some patients. None of these drugs used for acute اللي نستخدمها هاي الادويه الاكيوت هي not effective. None is effective in muscle spasm resulting from cerebral palsy. يعني هاي الادويه اللي نستخدمها بالاكيوت spasm هي not effective في علاج المسل spasm due to chronic diseases مثل cerebral palsy والستروك وغيره. لهنا خلصت محاضرتنا، نتمنى لكم كل التوفيق ان شاء الله.